Les passionnés الكل. Donc السنة ال thème نتاعو The Rise of a Nation. Donc, scénario, c'est après une destruction massive d'une nation, le robot هذايا باش يعاود il va reconstruire une nation هذيك. كيفاش؟ Donc كل équipe عندها تصنع deux robots اللي هما ال mission نتاعهم c'est de reconstruire ال nation هذيك. Donc chaque équipe عندها deux robots. كل تصير qualification تاع l'équipe gagnante في ال compétition و l'équipe الاخرانيه هي اللي عندها prix. باهي، ال rêve نتاعكم توا sur le plan individuel في ال créneau نتاع ال robotique، فما هكا حاجه كل واحد فيكم يحب يوصل لها نهار ولا يعملها يحققها؟ هو الحاجه الباهيه في l'événement هذايا en fait اسماء تقرا chimie ونقرا زاد chimie biologie، donc ما عندنا حتى في قرايتنا حتى ومانيش intéressés، اما معناتها حبينا ن organise. لا، نحكي مش انت تعملوا معناها نحكي فما مثلا فماشي une idée نهار تحلم انك تشوفها موجوده في حياتنا اليوميه معناها. Essentiellement, c'est pour démocratiser ال robotique. كونو نوصلوها للناس الكل، كونو نوريو للعباد اللي اي عبد راهو ينجم يصنع روبو. ما لازمكش تقرا robotique vraiment باش تصنع روبو. ماذا بيا نتعلم كيفاش تصنع روبو. مرحبا بك، مرحبا بك، عليك. كان اي حد ينجم يصنع robot، c'est bien. يا جماعه، كان تبغوا تصنعوا روبوات يا جماعه في Chimie Robot. عندنا des axes اخرين، exactement، عندنا des axes اخرين. عندنا ال challenge 24 heures. Donc هذا الهاكاثون هذا. 24 heures. Donc voilà, exactement. Donc le cahier de charge تاعو تتعطى في J-1. Les participants يحضروا روبو في 24 heures وفما un prix bien sûr للربح. تصير qualification في فيفري، نختاروا 12 équipes اللي هما باش يلعبوا في افريل. Donc هذا axe مهم برشا في Tuni Robots. Également عندنا l'exposition اللي هي تصير في l'hall تاع l'INSAT. ال thème تاعها سنة هي divertissement. Donc العباد تصنع un robot في ال cadre نتاع tout ce qui est artistique, tout ce qui est méditation, gaming, robot en relation مع le divertissement. Donc كيف كيف فما un prix l'équipe gagnante. عندنا زيد فما axe اخر اسمه Tuni Robots Junior اللي حكيت عليه من بكري، واللي هو نحبوا نوصلوا ال robotique ونغرموا ال robotique معناتها les jeunes يتغرموا بال robotique. الصغيرات الكل في الجمهوريه الكل. في الجمهوريه الكل. Donc ال thème نتاع Tuni Robots Junior نتاع العام اللي فات كان بوكيمون، والسنه اخترنا هاري بوتر. شكون ما يحبش هاري بوتر؟ Donc Tuni Robots Junior ما فيه 3 axes، trois sous-axes. L'exposition، هي présentation نتاع les projets اللي يعملوهم les élèves و الصغار معناتها في وسط العام ويجيبوهم ال hall تاع l'INSAT. و l'exposition عندها سنه trois critères يلزمهم يحترموهم: l'utilité, la créativité et l'innovation. فما sous-axe اخر اللي هو يتسمى challenge junior 4 heures، كيما ال challenge 24 heures نتاع الكبار اما معناتها 4 heures. Les participants نمشيو لهم les institutions نتاعهم، que ce soit مدارس، كوليجات ولا ليسيات، نعملوا لهم des formations. عام اللي فات عملوا لهم formation في Scratch، سنه في ال IoT، Internet of Things، وبعد يجيو نهار le jour J، le jour J ونعطيهم un cahier de charges، وهما selon ال cahier de charges هذاك في 4 سوايع يلزمهم معناتها يلزمهم يعملوا challenge هذا. وفي اخر sous-axe عندنا ال concours junior، كيما Ligue des champions تاع الاخرين، عندنا هذوم الصغار. champions صغيرون. نخرجوا لهم، فما cahier de charges باش يهبط bientôt، وهما يلزمهم يعملوا معناتها فما compétition، فما map، ويلزمهم فما des missions يلزمهم يعملوهم، والروبو اللي يعملهم الكل يربح. يربح. و les participants مش كان من العاصمه كهو، فما جاو الكاف، سيدي بوزيد، سوسه، صفاقس، donc من تونس الكل بالحق. La journée, elle sera ouverte donc le grand public. حتى voilà, exactement، فما خاطر لازم يكون حد technophile ولا OK. Exactement، فما un show artistique مع les compétitions donc. هي كيفاش تصير؟ هي في في ال compétition الكبيرة اللي هي Ligue tunisienne des champions، فما ال finale تصير في l'auditorium نتاع ال fac. Donc pour معناتها pour valoriser الخدمة هذه، باش ما يتعداش كل شيء نهار كامل هكاك، نعملوا ال finale في l'auditorium. فما un show artistique ويطلعوا des performances plus ou moins reliées لل robotique. وكل عام يصير un court métrage هكا باش معناتها pour familiariser، خلينا نقول. Utiliser les arts معناتها في وهذا ال mélange بين les arts وال robotique اللي تخدموا عليه. انا نقول لكم ان شاء الله بالتوفيق. نذكركم انه l'événement نهار 22 افريل 2018، ça. حبيت نقول اللي ال site نتاعنا va être lancé à 21h ليلة. اه OK، donc بعد 33 دقيقة بالضبط. تلقاو ال lien على ال page نتاعنا، donc حطوا j'aime وتابعونا زاد sur ال page نتاعنا، donc Tuni Robots 18، Tuni Robots، وال site نتاعنا tunirobots.org. ان شاء الله بالتوفيق، وان شاء الله نكونوا معكم le 22 افريل ونتبعوا l'événement de près. يعطيكم الصحة. كانت معنا اسماء الحربي وخليل جغام، chargé de communication من Tuni Robots 2018.